إذا اندلعت النيران في منطقة ما حتما ستشتعل في محيطها، وذلك ما يحدث اليوم في أوروبا. فقبل أيام قليلة خرج الرئيس الشيشاني رمضان قاديروف ليتوعد بمسح بولندا عن الخارطة، بقوله أنها ظهرت بفضل الاتحاد السوفيتي وأنها قد تصبح منسية بالسرعة التي أصبحت بها دولة، واصفا تصريحات الدولة البولندية بنباح الكلاب. تصريح قاديروف يأتي من ضمن موجة من التصريحات والوعود بين الطرفين. فمنذ انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية قبل أشهر تعيش مختلف الدول الأوروبية حالة من القلق والخوف، لكن بولندا كانت قلقة أكثر من ذلك بكثير، وحتى أنها كانت أكثر تشددا تجاه روسيا. ففي كل لحظة كانت هي أول من يؤيد العقوبات على موسكو وصاحبة التهديدات المستمرة. ففي وصفها لما تنوي بولندا فعله تقول صحيفة برافدا الروسية أن بولندا تجر العالم إلى حرب عالمية ثالثة. فالدولة الأوروبية وعلى الرغم من أنها لا تملك حدودا برية مع روسيا، لكن تاريخ الصراع والقلق بين الطرفين انطلق قبل مئات السنين. ففي القرن السادس عشر وتحديدا عام 1610 أخذت المملكة البولندية بالاتساع عبر الحروب حتى وصلت إلى حدود موسكو في روسيا. ردت عليها الأخيرة بضربة قاضية بعد ذلك، حيث سيطرت على أجزاء من المملكة عام 1795. وفي عشرينيات القرن الماضي اندلعت الحرب البولندية السوفيتية والتي استمرت لما يقارب العام، وفي النهاية تم اقتسام المناطق المتنازع عليها بين الطرفين. لكن التوتر الذي استمر بعد تلك الحرب ليس بالقليل، حتى انطلقت ما عرفت بالعلاقة الحديثة بين الطرفين، والتي بدأت بعد انهيار الاتحاد السوفيتي في تسعينيات القرن الماضي. ومع هذا عاشت حالات متفاوتة من الصعود والهبوط بين الطرفين، حتى تحولت لشبه عداء دائم، إذ باتت وارسو أقرب إلى الحلف الغربي، حيث انضمت في البداية إلى الاتحاد الأوروبي، ومن ثم باتت عضوة في حلف شمال الأطلس الناتو، وهي أولى النقاط التي أغضبت موسكو للغاية. وصعدت العلاقات بين الطرفين، خصوصا أن بولندا لم تتوقف عند هذا الحد، حيث ركزت دعمها المباشر على دول سوفيتية سابقة، على رأسها أوكرانيا التي تشهد الحرب مع روسيا اليوم. ففي العام 2004 دعمت بولندا الثورة البرتقالية في أوكرانيا، والتي انطلقت ضد المرشح الرئاسي الموالي لروسيا فيكتور يانكوفيتش. وعلى إثر ذلك الدعم تأزمت العلاقات بين الدولتين لمدة ليست بالقصيرة، ثم تصاعد الدعم البولندي بعد انخفاض التوتر لعدة جهات في أوكرانيا. في الحقيقة كانت كلها تقف ضد التواجد والنفوذ الروسي في كييف، الأمر الذي أغضب موسكو بشدة وجعلها تنصب العداء لوارسو بأي شكل ممكن. لكن ما حدث في العام 2022 وضح كل ما حدث وما يمكن أن يحدث. فعلى الرغم من كون بولندا تستورد 90% من النفط، 60% من الغاز من روسيا، لكنها أظهرت ردة فعل مفاجئة وقوية أمامها بعد الحرب الأوكرانية. 24 من فبراير عام 2022 انطلقت رسميا الحرب الروسية الأوكرانية بعد حشود عسكرية ضخمة من الجانب الروسي أقلقت العالم لشهور، وجاءت كما توقع الجميع. أوكرانيا باتت تحت رحمة جيش بوتين، ورئيسها يستنجد بالدول الغربية للمساعدة. وعلى الرغم من الصورة العامة التي ظهرت بها الدول الغربية بأنها تدعم أوكرانيا باستمرار ودون توقف، إلا أن بولندا كان لها دور أكبر من ذلك بكثير. فلولا بولندا لسقطت أوكرانيا بسرعة البرق، ولأصبح زيلينسكي في موسكو يحاكم محاكمة عسكرية. وارسو فتحت حدودها بالكامل أمام أوكرانيا. البداية كانت من استقبالها لأكثر من 2 مليون لاجئ أوكراني على أراضيها، ومن ثم سمحت للبعثات الدبلوماسية الأوكرانية من التحرك عبر أراضيها، يضاف لذلك فتحها لمعابر إنسانية عدة على الحدود لإدخال المساعدات والمؤن. والأهم من كل هذا تحولها لخط رسمي لدخول الأسلحة الغربية إلى أوكرانيا. فحتى اليوم
كل الأسلحة التي وصلت القوات الأوكرانية كان طريقها يمر بوارسو دون تردد. وأخيرا سمحت بولندا أيضا بدخول ما أسمتهم كييف المتطوعين للقتال إلى جانب القوات الأوكرانية. مساعدة بولندا لأوكرانيا غيرت المعادلة كثيرا، إذ يمكن أنك لم تسمع ذلك من قبل خلال الحرب، لكن الواقع يقول أن لولا كل تلك الأمور التي وفرتها وارسو لكييف لحدث ما هو أفظع وأبشع بها. تصرف بولندا مع أوكرانيا حمل في البداية إشارات استفهام كبيرة لدى البعض، لكن بعد ذلك بدأت تتضح الصورة أكثر وأكثر. بولندا تربطها بروسيا، وعبر مئات السنين الكثير من حروب الدم والدمار، وفي ذات الوقت فهي مع الاتحاد السوفيتي ومن ثم الاتحاد الروسي لم تكن العلاقات جيدة. وأخيرا ملف الطاقة الذي يقلق بال وارسو دائما. موسكو يمكن القول أنها تتحكم بأوروبا تقريبا عبر ورقة الغاز الطبيعي أو حتى الطاقة بشكل عام، إذ تفرض نفوذها وقوتها عبر ملف الطاقة دائما. فعقب كل تلك المساعدة التي قدمتها بولندا لأوكرانيا، وبعدما فرضت الأولى العديد من العقوبات مثل الدول الغربية على موسكو، خرجت الأخيرة لتعلن غضبها مما يجري، وكانت البداية من مطالبتها الدول الغربية بدفع ثمن الغاز بالروبل الروسي. وحينها ظهرت بولندا أولا لتقول أنها لن تدفع بالروبل، ثم لحقتها بلغاريا، لكن ذلك لم يكن صعبا على روسيا وبوتين تحديدا، إذ اتخذ القرار سريعا بقطع الغاز عن الدولتين حتى الدفع بالروبل. لم تكتفي بولندا بذلك، ففي أبريل من العام 2022 قال مسؤول بولندي رفيع المستوى إن بلاده مستعدة لتخزين أسلحة نووية أمريكية على أراضيها، داعيا واشنطن إلى زيادة عدد قواتها في أوروبا. ذلك المسؤول هو زعيم الحزب الحاكم في بولندا ونائب رئيس الوزراء يارسولاف كاتشينسكي، إذ قال أن وارسو منفتحة على استضافة قنابل نووية أمريكية. وأضاف في مقابلة مع صحيفة فيلت أمزونتاغ الألمانية بأن بلاده ستكون سعيدة إذا زاد الأمريكيون من وجودهم العسكري في أوروبا من 100,000 جندي حاليا إلى 150,000 في المستقبل، بسبب ما أسماها العدوانية الروسية المتزايدة، مؤكدا أن بولندا حتما ستكون منفتحة على فكرة تخزين نووي أمريكي لديها، لأنه سيزيد من ردع موسكو على حد وصفه. كاتشينسكي، وعلى الرغم من أنه لا يحتل أعلى منصب في البلاد، لكن ينظر إليه على أنه الحاكم الفعلي في بولندا بسبب نفوذه داخل الدولة ومسيرته الطويلة. وآخر التصريحات من بولندا جاءت على لسان رئيس وزراء بولندا بوصفه بوتين بأنه أخطر من هتلر وستالين، وأن أيديولوجيته خطر على أوروبا كلها، ليرد عليه رئيس الشيشان الموالي لبوتين بالتهديد والوعيد. ولكن يبقى السؤال: هل يغزو بوتين بولندا؟ على الرغم من صمته الكامل تجاه بولندا منذ انطلاق الحرب، لكن فلاديمير بوتين لا يغفل تلك الدولة التي تسبب له القلق في حربه، إذ أشارت تقارير أمريكية عدة أن الجيش الروسي قد يقدم في أي لحظة على ضرب خطوط الإمداد الواصلة بين بولندا وأوكرانيا، والتي بطبيعة الحال يصل بعضها لداخل الأراضي البولندية. ومن الممكن أن يستخدم في تلك الضربات صواريخ بعيدة المدى متمركزة في بيلاروسيا، والتي تحد في الواقع 3 دول من أعضاء حلف الناتو، وهم بولندا ولاتفيا وليتوانيا. كما رصدت صور الأقمار الاصطناعية حشودا عسكرية روسية في مدينة بريست الواقعة غرب بيلاروسيا، والتي تبعد 10 أميال على الحدود البولندية، ويمكن أن تكون نقطة الانطلاق في الحرب ضد وارسو. لكن ذلك السيناريو ليس بالهين، فبولندا ليست كأوكرانيا حقا. بولندا عضو في حلف الناتو، وأي هجوم عليها سيستدعى الحلف بالكامل للقتال معها، ما يعني أن الدخول في حرب مع بولندا سيحولها لحرب عالمية بالتأكيد، خصوصا أن الهجوم إذا نفذ سيكون من أراضي بيلاروسيا، ما يعني أن هي الأخيرة ستدخل الحرب مجبرة ومع الإمكانية بوجود سلاح نووي أمريكي في وارسو. فالتوقعات حول حرب أعنف
ستكون واردة بقوة، ويمكن أن تكون نووية بشكل سريع قبل أن تتحول لعالمية بين شقين في هذا الكوكب. فهل ستكون بولندا شرارة الحرب العالمية؟